السلام عليكم، مرحبا بكم خاوتنا و les clients تاعنا. Bon، دخلتنا couette فيتنام، couette فيتنام deux places زاد دخلت اليوم، les couleurs بقوه. المهم مرحبا بكم، بارطاجيو لنا ال live الله يحفظكم. دخلتنا couette فيتنام، حاجة شابه بزاف، les couleurs قوه، les couleurs شابين بزاف. هذه تاع الورده راهي كاينه بقوه، هذه بزاف عجبتهم، راهي كاينه هكذا. Tapis caniche راه كاين، couvert matelas، oui couvert matelas ودخل بزاف، سقساو عليه تاع الفيتنام او دخل. نجيبو لكم ال uni، uni ان شاء الله يدخل، ال uni يدخل ان شاء الله بربي. المهم couvert matelas في deux places، هذا في الفيتنام gold دخل، une place، deux places، une place et demie، même la nappe خلاصت. هاي كاينه، جبنا اليوم شويه، هاي كاينه كمية محدوده، غدوه ان شاء الله زيد تدخل la nappe تاع 35 mille، هاي شابه بزاف. Couvre-lit تاع رايس كيف كيف دخلت البضاعة بقوه. براهيم tapis caniche descente de lit caniche. ايوا زيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صح، bon نبداو ولا خلي يطلعوا شويه. Couvre-lit تاع عرايس راهو كاين، couvre-lit عرايس راهو كاين. مرحبا بكم. هاي السلعة ما شاء الله، الله يبارك، وسومه شابه، السومه ما شاء الله. عنه صحيح جمال عمار اخونا ما شاء الله. Bon هاي نوريو لهم واش كاين كامل جديد. Bon كاينه وحده وصاتنا couvre-lit couverta 5 pièces تاع عرايس، سلعه واعره، سلعه شابه بزاف. المهم كاين جديد، نبداوكم بال couverta. هاي سلعه، سلعه ما شاء الله، الله يبارك، سلعه شابه بزاف، الله يبقى يستر. ايوا حمزة كمل هكا راك شباب. Bon المهم السلعة زادت كاينه ايسو، الله يبارك. هاي يا عماد نسيم، هاي شلون نكملوا لهم ال live ولا رجليوها السلعة هذيك. Bon couverta à carreaux راهي كاينه، دخلتنا les couleurs تاع 100 mille. هذه هي première choix، حاجة شابه بزاف، qualité شابه ما شاء الله. سمانه هذه ان شاء الله نجيبوا لكم خايدها. المهم راهي كاينه couverta بقوه. هذه رانا زدنا جبنا لكم، خلصت لنا البارح، انا طلعنا لكم منها تاع 200 mille. زيد couverta à carreaux مخايدها ان شاء الله بربي واحد اليومين. قلمونه شحال؟ 240 الف sortie تبان تاع القلمونه، 240، 240، 240 الف sortie تبان تاع القلمونه 240. شحال توصيل عن البنيان؟ 50 mille. الصحة. زيد وين جاي المحل؟ بليده ولادي عايش حي الجواجله في ظهر البوسطه. Bon descente de lit هذه واسمها هذه؟ هذيك؟ مالاغا، مالاغا normalement واسمها براغا، براغا. هذه فيها ال beige. Descente de lit راهي كاينه، ال rose راهي كاينه 390 الف. Bon نبداو لكم بال couverta باش ما نطولوش عليكم. Couverta هذه 100 mille، qualité شابه بزاف، كي تجي وتمسوها هاي la matière تاعها حنينه، الله يبارك. شكرا، بارك الله فيك وفيك بارك الله. صح عليك ولا حتى اعطينا هاي تشوكرينا. زيت كاينه القرينة هذه كيف كيف شابه. المهم السعر تاعها 100 mille، 100,000، qualité شابه. هذه première choix. Couvre-lit تاع بلاصه، couvre-lit تاع 135 مازال كاين، كاين مازال كاين. صح زيت اعطينا السلعة خليهم يديو. Tapis تاع الريش صالون كاين، tapis caniche في الصالون كاين. وشنو عندنا باش dégradé برك les couleurs بالك غير غدوه ان شاء الله يدخل. صح زيت اعطينا les couleurs كامل ما شاء الله. 100 mille، 100,000، 100,000. كاين les couleurs الصحة، ال bleu هذه كاينه. صح زيت المهم مازالوا فيها بزاف les couleurs، grenat كاين، ال rose، ال gris، ال gris هاي ال gris هذه شابه، ال gris كاين، ال marron هذه شابه. المهم فيها بزاف الالوان. 100 mille كاين bleu vert. نفس هذيك درناها هنا. ماشي هي. نفسها نفسها نفسها. كاين هذه. كاين هذه بال vert، هاي c'est bon، معليش بلا ما تفتح. Couette فيتنام ما شاء الله، مرحبا بكم، غير profitez منها قبل ما تنقص. Bon، عطينا تشوف اسمه couvert matelas، عطينا تشوف couvert matelas deux places كاين في الحانوت تاع ال rue d'Alger. غدوه ان شاء الله بعد الظهر تطلع. المهم السلعة ال rue d'Alger. المهم عنده شوقي، عنده couvert couette فيتنام، كاين كاين. افتح افتح، كاينه في المحل تاع البلاد، كاينه في rue d'Alger كاينه. Bon، هذا deux places، هذا فيتنام tissu، قماش تاع الفيتنام في ال gold. ال gold هذا حاجة شابه بزاف، هذا ما يحوش، qualité شابه بزاف. 260 290 يدير 145. هذا بال fermeture تنشك الماطله وشنو، qualité شابه بزاف، qualité ما شاء الله. Les couleurs كاين هذايا، كاين في ال à carreaux زي تاع الريشه. Bon، كاين هذا عندنا تاع بلاصه، عندنا في البلاصة كاين deux places، كاين اللي المقاسات كامل دخلوا. تاع الريشة هذا شباب، كيف كيف فيه الباج تاعو، les couleurs كامل شابين، الله يبارك، سلعه ما شاء الله. La nappe، عطينا la nappe، la nappe كاينه تاع 35. اللي جاو ما صابوش قبيلة راهي كاينه. هذه اللي جاو قبيلة وما صابوش هاي كاينه 35، 35000. فيها ال jeté تاعها. وكاين jeté، كاين les panneaux تاعها، الشوره. هاي سلعه شابه بزاف صح. عطينا تشوف couvre-lit هذا عماد، couvre-lit كاين 650 ألف، 650. فيه ال bois de rose وال capucine، bois de rose وال capucine. ال capucine ما فيهش، ال bois de rose وال blanc cassé. ها هو ال bois de rose تاعو، سلعة ما شاء الله، الله يبارك، 650. عندنا tapis caniche. زيد couverta six pièces كاينة، راح descente de lit caniche 3 pièces، ها هي سلعة ما شاء الله، 3 pièces 150 mille، 150 الف، 150 الف 3 pièces. وعندنا tapis chambre تاعها يدير 260 و tapis salon 500. Couette قماش تاع الريشة كاين؟ Couette لا لا ما كاش قماش تاع الريشة ولاش، نجيبوها لكم ان شاء الله بربي. Les couleurs، عطينا تشو les couleurs تاع. المهم راهي كاينه descente de lit caniche، راهي متوفره، 150 الف، 150. الالوان كامل كاينين، les couleurs كاين، مرحبا بكم. Même les couvre-lits تاع رايس لو يسقسي كاين. المهم les couleurs عطيهم غير هذوك les couleurs، c'est bon، cappuccino وال bois de rose صح. زيت drap فيتنام راه كاين، drap فيتنام كاين، هاي سلعه ما شاء الله تاع بلاصة. 150 الف. Bon، نروحوا لكم les couvre-lits تاع رايس. عندنا في السيلين هذا الشباب، عندنا فيه les couleurs. ال blanc تاعو ها هو، عطينا تشوف ال blanc تاعو صاحبي، او كاين ال blanc تاعو، اللي تحب تجي مرحبا بها. هذا في الليكس كاين بزاف حبوا couvre-lit حاجة شابه، كاين حاجة رخيصة كاين. المهم مرحبا بكم، كل خير كاين. عطينا couverta six pièces. كابوتشينو هنا. Couverta six pièces، couverta six pièces شحال؟ 790 الف، ها 790 الف، trois couleurs، trois couleurs، 790 الف. نروحو لهم ال couette، ال couette هاي كاينه بقوه، هاي كاينه، مرحبا بكم، هاي بقوه، الله يبارك. زاد دخلت اليوم، même les couleurs كاين، ال drap زوج مخايد. عطينا شو couette، هو دوك نطلق لها التصويره تاعها. انا مفرشينها هذه شابه، خرجت شابه بزاف هذه، couleur الشابه، الله يبارك. Bon، هاي هم كامل اللي حوس ال couleur هذه رانا جبنا لكم منها. Bon، 380، 380، 380، ها هي شابه بزاف، سلعه سلعه، الله يبارك، سلعه شابه بزاف. Livraison pour شلف كاي. المهم هذه هي les couleurs تاعها، نعاودو نجيو les couleurs، les couleurs كاين، هاي كاينه بقوه، كاينه دخلت ما شاء الله les couleurs. Bon، بسم الله نبداو. هذه شاب كاين bleu، هذه مانيش عارفها فيتنام ولا ماشي فيتنام، هذه couleur ماني فيتنام، فيتنام. فيتنام. ها كاين bleu. المهم les couleurs هذه الشابة، هذه ثاني حوسوا عليها. هذه مشات الله يبارك المرة اللي فاتت. هذه شابه، فتحها لهم هي مهد، فتحها لهم يشوفوها. هذه الروج هذيا مانيش حابة خاطر نفتحها نقول لك. هاي سلعه شابه بزاف. matelas تاع بونك كاين دوك نروح لكم ال matelas ما تقلقوش. المهم كاين جديد، مرحبا بكم. رانا فاتحين من 7 العشاء كالعادة، مازلنا فاتحين. ها هي سلعه شابه بزاف. فتح ني فيتنام هذه كاع فيتنام كاع. هاي سلعه شابه بزاف. هاني مهم هذا الشاب هذه من الألمانية. المهم مخايد تجي 70 على 50، 70 على 50 والدرا وزوج مخايد. صح زيد اعطينا تشوف la housse. La housse هي غير تدخل الله يبارك les couleurs شابين بزاف. ها هي تاع ال gold 110,000 3 pièces 110,000. صح ال une place اعطينا تشوف ال une place. Une place هي جد دخلت. ها هي سلعه شابه بزاف. طرطق لهم تشوف. هذا يا شحال؟ هذا يا 55,000 بلاصة ونص. ال uni ان شاء الله بربي la Chine راهم يحوسوا عليه، نخدموا لهم ونديروا لهم سومه وحده تاع la Chine. ال uni بربي ان شاء الله السمانه الجاية 35,000 اعطي لهم. هذا 55,000 وتاع بلاصة 50 وال deux places 70,000. هاي سلعه ما شاء الله، هاي تاع الريشة شابه بزاف. هذه فيتنام gold، فيتنام gold سلعه الله يبارك. وكاين مازال تدخل مخده. Oui مخده 25,000 كاينه مخده دخلت بقوة اليوم. مخده راهي كاينه. هاي شوف عماد من هنايا. هاي مخده 25,000 للزوج. تفتح لنا 25,000 للزوج ما شاء الله ما شاء الله. صح couette بلاصة ونص كاين دخلت البارح couette بلاصة ونص. هاي 25,000 للزوج. وكاين les couleurs، les couleurs كيما تشوفوا les couleurs كامل متوفرين. ال couvre-lit كيف كيف راه كاين 170,000 برك، 170,000 فيه كاع les couleurs. زيد زيد واش عندنا؟ Couette راهي وين الدور تصيبها. هاي الله يبارك. صح اعطينا تشوف سرابت. افتح لنا شو سربيته. هذه حاجة شابه سربيته ما شاء الله. قصدي لك هذه الشابة بزاف كبيرة، هذه دير 230، الصغيرة تاعها 63,000. شابه ما شاء الله. دخلوا فيها les couleurs، les couleurs تاعها فيها تاع les pompons، تاع les pompons c'est 50,000. Les couleurs تاعها هذيك وين راهي ماشي؟ هاطينا تشو ال gris. هاي ال gris دخلوا فيها deux couleurs، trois couleurs normal. فيها marron ال marron وال marron. هاي المهم دخلوا فيها les couleurs. مرحبا بكم. دائما نعاودو نذكروكم بعنوان المحل بليده ولاد يعيش، حي الجواجله في الظهر البريج. الشورى كاين، الشورى عندنا les modèles كاين دائما كاين الشورى. صح فتح لنا ال marron صاحبي. يلا خلينا نروحو هيدا. C'est bon 230 ال matelas. نوريو لكم ال matelas هاي كاينه، غدوه ندير لكم فيديو شباب عليها. هاي ال matelas كاينه بقوة، كاين الخير. الشورى 300,000. ما كاين les motifs جدد شابين بزاف مشات الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله. Les motifs راهم داخلين واعرين بزاف، راهم داخلين les motifs في هذه واعرين. غدوه ان شاء الله دخلنا التعميره مخده اللي نعمروا بها ونطلعها لكم بقوة. المهم بارك الله فيكم. خونا زربيه كاينه، زربيه كاينه، كاين كاع les modèles عندنا في الليكس، كاين بزاف les modèles في الزرابه، كاين هام زرابه كاين بقوة. نعاود نذكروكم بعنوان المحل بليده ولاد يعيش حي الجواجله في ظهر البوسطه. الزربيه كاينه بقوة، عندنا بزاف les modèles عندنا في الليكس كاين بزاف. مرحبا بك، بارك الله فيكم والسلام عليكم.